عندك تقولوا لي شنو، واش تسطا؟ غنقول لك لا. المهم السبب ديال الكاس ديالنا عندك هاد اللاعبين السنغال، المهاجم اللي ماركا، عندك هاد البونو وعندك الياميق والقجاع. انا غادي نقول لكم شوف غير بشوية بشوية غير بشوية انا نقول لكم. وعندك الاعلان ديالنا، صناع المحتوى، الاعلان، كلشي. دابا دخلنا عليكم بالله، الياميق منين دفعوا هاد السنغالي علاش ما طاحش؟ هذيك الدفعة اللي دفعك راه حتى عليك يديك، راه خصك ماشي طيح. بونو علاش ما هضرش؟ حنا غادي نشوفوها بلاتي، حنا غادي نشوفوها، حنا غادي نشوفوها بالعرض البطيء، غادي نشوفوها بالعرض البطيء بلاتي. مين حط عليك يديك؟ شوفوا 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 يا عباد الله، هذه هي اللي خرجتنا من كاس افريقيا. ملي حط عليك يديك راه بونو راه تلف، فهمتي؟ بقى غير حابس. علاش ما يمشيش للفار يقول لهم اودي ها انتم شوفوا كيدفعوا، شوفوا كيدفعوا باش يدرك على بونو. ها انت شوفوا راه حيدوا من الشبكة بحال اللي قالوا حيد، ها انت بحال اللي قالوا حيد ودفعوه هكايا والاخر تيرا. هذه هي اللي خصها تمشي للملف الكاف، وخص ياك عطاونا شحال عطاونا نتسناوهم 7 ايام ولا اكثر، ولا شي 8 اكثر من 7 ايام. المهم عطاونا واحد الوقت قالوا لنا تسناونا حنا غادي نردوا عليكم، وبقاو تيخرفوا علينا، يعني بغاو يثبتونا شوية ويكالميونا. لحقاش موتسيبي هذيك القارة ماشي بحال القارة ديالنا، هذوك القارة عندهم هما القارة ديالهم تيجيو بعضياتهم تيتحابوا، حنا القارة ديالنا شي ما تيحملش. فهمتوا دابا كيفاش بغيت نوصل لكم هاد الهضرة؟ شي ما تيحملش. القارة الافريقية راه ماشي هي القارة ديال، ماشي القارة ديال اسود البشرة، ماشي هما البويض، البويض شي ما تيحملش. موتسيبي دابا عنده الفضل كيديها السنغال، كيديها سواء بلادو ولا ماشي بلادو، كيديها الكاميرون، ما عنده يهلك هذاك، عنده اي منتخب بغا يديها مرحبا. حنا اللي جاية فينا، حنا اللي جاية فينا. المهم بونو، انا علاش دخلت بونو؟ من السنغالي شتي الياميق دفعو كان عليك تغوت دير واو، هذاك الغوته ديال الكارديانات، فهمتي؟ راه كاين الناس اللي باش نقول لك انا الجمهور اللي في التيران ديال صحاب ماما غطيني، وكاين شي وحدين يشجعوني، حنا تنقولوا ماشي خلي تشجعوا ابار. هادوك من شفتو اللقطة صفروا عليه، وراني ياميق كان في واحد الضغط ديال من خرجوا من ال vestiaire، من دخلوا لل vestiaire وهادي ما بغاش يطيح بحال اللي اللاعب داخو. راه كون كان شي لاعب المصري راه une fois حط عليه يدو غادي يعيط الحكم. شوفوا ابراهيم بعدا، ابراهيم جاب حقه، غير مسو جرو طيحو قال له penalty penalty penalty، واخا هكاك ضيع. المهم خلينا بابراهيم، ابراهيم بعدا جاب حقه واخا ضيع جاب حقه. رانا دابا الياميق اللي كان حارس بونو في الطوب، كان حارس بونو في الطوب ديالو، من شتي السنغالي حيدو، راه حيدو من الشبكة. ها هي نوريها لكم، ها هي بعرض البطيء، ها هي عباد الله، وا عباد الله، والناس اللي تقول لهم، والناس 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 اللي بلاتي انا نحط لكم مزيان، والناس اللي تتبعبع الوالد، والناس وشوفوا حيدوا من الشبكة، شوف وراه حيدوا من الشبكة. والقجع هذه هي اللي خصك دير عليها فيديو، هذه هي اللي خصك تمشي تعطيها الكاف وتعطيها توريهم فيديو قبل ما ملي كانوا هنا بكاس في المغرب في الرباط ما يخرجوش، شدها فيديو وشد ايفانتينو وموتسيبي ودخلوا لوطيل وقول له اجي، تلقانو في التلفازه سيدي في البلازما، اجي اخويا. واش دابا هذا حكم؟ واش هذا دابا شنو دابا كيفاش دابا في الرباط قلبنا دابا هذا؟ شو على دفع دافعوا عباد الله، شو على دفع دافعوا تيرا الشبكة. دابا راه بونو وقف، راه تلف. شوفوا هاد الدفعة الاولى، هاد الثانيه، راه حيدو من الشبكه، راه الحكم راه zéro. ها انتم كيما تشوفوا، ها عباد الله، الحكم راه zéro. باش نعرف شنو الحكم zéro، باش نعرف الحكم zéro اخوتي، ديال ابراهيم منين دفعو راه ما شافهاش، فهمتي؟ ديال ابراهيم منين شدو في ديال البيلانتي راه ما شافهاش، راه ما شافهاش، راه ابراهيم اللي مشى تيقول واجي اجي اجي اجي، عاد عطاه بيلانتي. ودابا كون كان الياميق يقطع الحمر ديال، يا ربي تسمح لنا. انا شوف، انا راه خويا يدير هكا اللي ولاتو لي امي، نقولو انت كلب. الاعلان ديالنا الكسول اللي ما اللي عيينا يدي، عيات، عييت ما نكتب لهم في التعاليق، عييت عباد الله، عييت. والناس وراه هذاك الشيء راه ماشي ديال ضربة الجزاء وخروج من المباراة ديال السنغال، راه ماشي في محلو، راه ما عندي تفهم حتى خبزة، عندها في خبزة. راه ها المعقول، ها المعقول، وكتبتها لهم في الصحافات ديالهم. والجزائريين حماق وبيناتهم تيتفاهموا، عندهم مكالمات هاتفية. وتصور عبد المجيد تبون تيهضر مع صناع المحتوى، والناس تيديروا صناع المحتوى الجزائر الاعلان، هذوك صناع المحتوى راه تيطلعوا الناس تيدويو معاهم. الا كان شي واحد باغي يعطي الصوت ديالو تيقولوا له طلع وصلنا الصوت ديالك، انت صانع محتوى. دابا صناع المحتوى تيقول لا خصنا اعلانيون، خصنا الى انا كون كانت عندي شي راشي كبيره دابا انا عاد درت.